يا رب شاهين يا جبار، يا رب شاهين يا قهار، يا من له ما سكن في الليل والنهار، يا مصرف القلوب والأبصار، يا مسجر البحار، يا مفجر الأنهار، يا موقد الأحجار، يا منزل الأمطار، أعذ المسلمين من شر الإعصار، أعذ المسلمين من شر الإعصار وسوء الأقدار، إنك تخلق ما تشاء وتختار. اللهم احفظ أهل عمان الأخيار، اللهم احفظ عمان من صحار إلى ظفار، اللهم أعذ المسلمين في كل مكان من الأمراض الفتاكة والإعصار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.